السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية أحب أتقدم بخالص التعازي لأخي وصديقي الدكتور عبد الله رشدي في وفاة المغفور لها بإذن الله زوجته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمد الفقيدة برحمته وأن يجعلها من أهل الجنة. خلونا يا جماعة نوضح مع بعض إن إحنا ما حاولناش خلال الأيام اللي فاتت ان احنا نطلع نتكلم عن الموضوع او عن الموقف اللي حصل والتطورات اللي حصلت لزوجة الدكتور عبد الله داخل مستشفى النسائم. لكن بعد المداخلة اللي كانت موجودة في احد البرامج من مدير المستشفى واللي اتكلم فيها عن الموضوع، وكانت البداية منهم هم اللي بدأوا يتكلموا في مستشفى النسائم، وطلع مدير المستشفى يقول انا برد على الاتهامات رغم ان احنا لم نشهر ولم نتكلم ولم يصدر اي تصريح من الدكتور عبد الله رشدي ولا تصريح مني بصفتي محاميه في ان احنا نتكلم عن اي حاجه حصلت داخل مستشفى النسائم والظروف والملابسات اللي ادت الى وفاه زوجته. لكن طالما ان هم بداوا يتكلموا يبقى ان الاوان ان احنا نخرج بقى ونرد ونقول كل الحقيقه، لان احنا كنا من البدايه رافضين ان احنا نتكلم ورافضين التشهير ورافضين ان احنا نقول اي كلام يسيء لاي حد الى ان تصدر الحقيقه من خلال النيابه والمحكمه. احنا كنا ماشيين في الاجراءات القانونيه ومنتظرين النيابه تقول كلمتها والقضاء يقول كلمته، ولم يكن في تفكيرنا تماما ان احنا نضطر نطلع نعمل فيديو نرد. لكن بعد الكلام اللي اتقال اصبح الرد امر واجب وضروري. خلينا نأكد مع بعض ان زوجة الدكتور عبد الله دخلت مستشفى النسائم عشان تعمل جراحه بسيطه جدا جدا جدا، ربما توصف بانها مجرد كيس دهني، حاجه في منتهى البساطه. لكن للاسف حصل خطأ طبي جسيم من اطباء التخدير التابعين للمستشفى، لان الطبيب الجراح من خارج المستشفى وهو اللي اختار المستشفى انها تعمل فيها الجراحه. والطبيب الجراح لدينا الادله الجازمه القاطعه على انه لم يرتكب اي خطأ طبي يترتب عليه تدهور الحاله الصحيه للمريضه والذي ادى الى وفاتها. لكن البدايه بدات لما طبيب التخدير خرج بره غرفه العمليات، خرج عشان يشرب شاي ويشرب سيجاره ويتكلم في التليفون، لما ساب المريضه على جهاز التخدير لحد لما ترتب على ترك المريضه ان اتفصلت عنها الانبوبه الحنجريه وانخفض الاكسجين الى ان انقطع الاكسجين عنها تماما، الامر اللي ادى الى توقف القلب، الامر اللي ادى الى انها وقف قلبها نتيجه ان الاكسجين توقف عن الدخول لجسمها. واعذروني في ارتباكي لان الامر كان صعب جدا جدا، والاحداث كانت لا تتخيلوا مدى الحزن والالم اللي احنا كنا بنعيشه وما زلنا بنعيشه خلال الايام اللي فاتت. الدكتور خرج وسابها، الاكسجين انفصل عنها، ادى الى ان الاكسجين انخفض جدا في الدم فتوقف القلب. حاولوا يسعفوها، رجع دكتور التخدير حاول يدخل الانبوبه الحنجريه تاني في بقها عشان يوصلها، ما عرفش. عملوا لها انعاش للقلب وبعدين خدوها للعنايه المركزه، حاولوا يوصلوها بالاجهزه الى ان عادت مره اخرى وعاد القلب مره اخرى. لكن في الفتره دي حصل تليف في الرئه نتيجه عدم وصول اكسجين، الامر اللي ترتب عليه ان توقفت عضله القلب للمره الثانيه، ثم ترتب على ده وجود تدهور الحاله لاصابات جديده. حصل الاول فشل كلوي تام، ثم فشل كبدي، ثم زياده التليف في الرئه، ثم توقفت عضله القلب للمره الثانيه، ثم حصل موت اكلينيكي، وفضلوا حاطين الحاله على الاجهزه وبيوهموا الناس واسرتها انها ما زالت حيه وبيستنزفوهم ماليا وبيطالبونا بفلوس. والدكتور عبد الله انا رحت حضرت معاه مع اداره المستشفى وهم بيطالبوا بفواتير ومبالغ ماليه كبيره جدا، رغم ان هو دافع مصاريف العمليه البسيطه اللي هي داخله تعملها. لكن تدهور الحاله الصحيه ده كان نتيجه خطأ طبي منهم، وكان على المستشفى انها تتحمل التكاليف الطبيه لعلاج المريضه نتيجه هذا الخطأ. وبعد مفاوضات وشغل وكلام كتير جدا المستشفى حست ان هي ممكن تكون غلطانه، فقالوا طيب احنا مش هنتكلم في فلوس، ولما تبقى تخرج بالسلامه نبقى نشوف موضوع الحسابات. وطبعا لما الحاله توفت رحنا انا والدكتور عبد الله عملنا محضر في القسم بالحاله، فوجئنا ان القسم بيبلغونا ان المستشفى عامله محضر من 20 يوم
بتتهم الطبيب الجراح بان هو المسؤول على خلاف الحقيقه. الكلام ده مش مظبوط وعندنا الادله على ده. وبتتهم الدكتور عبد الله انه ممتنع على انه يدفع مصاريف المستشفى. طب لما هو ممتنع وما بيدفعش مصاريف المستشفى، انتوا بتعالجوا المريضه ليه؟ ليه المستشفى لم تتوقف عن تقديم الخدمه الطبيه لما الراجل مش عايز يدفع المستشفى، مش عايز يدفع مصاريفها؟ لكن للاسف المستشفى كانت مقره بخطأها، وفي المداخله سئل مدير المستشفى عن الخطأ الطبي، قال ايوه في خطأ طبي، لكن كلهم بيحاولوا يرموا الخطأ الطبي على الطبيب الجراح، وده مش حقيقي. وقدمنا الدليل للنيابه وما زال عندنا ادله بتؤكد كل اللي حصل. المستشفى امتنعت على انها تدينا الفيديوهات بتاعه العمليه وقراءات الاجهزه عشان نعرف الاكسجين وقف امتى واتقطع امتى ونزل امتى وانخفض امتى والقلب توقف امتى. كل ده موجود في القراءات بتاعه الاجهزه. رفضوا، ومش بعيد يكونوا مسحوا كل قراءات الاجهزه عشان يبعدوا عنهم اي شبهه. المستشفى اعدت تقرير وهمي من خلال لجنه داخليه بيحاولوا من خلال التقرير ده ان يلقوا كامل المسؤوليه على الجراح ويقولوا ان المستشفى ما اخطأتش، والكلام ده مش حقيقي. المستشفى اللي قالت اصل احنا بنتعامل بانسانيه، كانوا عايزين ياخدوا 1,000,000 جنيه مصاريف عشان يوافقوا ان احنا ناخد الجثمان وندفن الحاله وندفن زوجة الدكتور عبد الله رشدي. ولولا ان احنا تدخلنا ووقفنا لمدير المستشفى الصبح ودخلت له قلت له يعني ايه توقفوا الحاله وتمنعوا الجثمان يخرج اهلها ياخدوها عشان يصلوا عليها ويسلموا الامانه، وقال لي احنا دي اداره ونظام مستشفى، وعلى كل الاحوال خدوا الحاله وتعالوا لي تاني نقعد ونحاول نسوي الموضوع بشكل ودي. فلوس ايه اللي بتطالبوا بيها؟ فلوس ايه وانتوا قتلتوا الست عندكم في المستشفى؟ ست داخله تعمل عندكم جراحه بسيطه، ام عندها 4 اطفال اصغرهم عنده 3 سنين. ازاي الاهمال بيكم يوصل للدرجه دي؟ انكم تضحوا بحياه بني ادم عشان الدكتور يخرج يشرب شاي ويشرب سيجاره ويتكلم في التليفون ويسيب الحاله لما ينخفض اكسجينها ويتوقف عضله القلب وتموت عندكم وانتوا المسؤولين. ودلوقتي طالع يقول احنا ما اخطأناش والخطأ عند الطبيب، وان المستشفى قدمت الواجب الطبي وانها بتتعامل بمنتهى الانسانيه. امال عملتوا محضر في الاسم ليه؟ تتهموا الدكتور عبد الله انه ما بيدفعش وانه ما دفعش مصاريف المستشفى. كل اللي قالته مستشفى النسائم وادارتها هيترد عليه، وهنتقابل في النيابه وهناخد حقها بالقانون. حق زوجة الدكتور عبد الله وحق عيالها مش هيضيع، وهناخد حقها بالقانون. وبيننا وبينكم المحاكم المصريه، ومش هنفرط ابدا في حقها ولا في دمها. وحسبنا الله ونعم الوكيل.